أماني الدمع أن يرضى منوعي، تسامرني الأماني كل حين، وقد ناجيت ربي في ركوعي. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، أسعد الله مساءكم بكل خير، وأهلا ومرحبا بكم إلى حلقة جديدة من برنامجكم أركان المأساة، حيث نستعرض من خلاله أوضاع مسلمي الروهينجيا المضطهدين في بورما. يتفق المهتمون بقضية الروهينجيا قاطبة أن العمل الإعلامي الجاد من أبرز وأهم ما يجب على النشطاء الروهنجيين الاعتناء به، والتركيز الإعلامي على هذه القضية بات واجب الوقت الذي لا يقبل التأخير أو التواني، وخاصة في هذا العصر الذي أتاحت فيه التقنيات الحديثة وسائل لم تكن موجودة في السابق. ومن جانب آخر فإن قضية مسلمي بورما ظلت مغيبة عن أسماع العالم وأنظاره فترة طويلة من الزمن، وقد آن الأوان ليعرف العالم مأساة هذا الشعب المسلم الذي يواجه أوسع وأطول عملية إبادة ممنهجة في زمن أصبح الإعلام فيه يمثل أكثر من سلطة رابعة. حول تقنيات الاتصال الإعلامي مشاهدينا الكرام لدعم قضية مسلمي الروهينجيا، يطيب لنا في هذا المساء أن نستضيف أحد خبراء الاتصال البشري وأحد المتخصصين في وسائل الإعلام. رحبوا معي بالدكتور فيصل الغريب، المستشار وخبير الاتصال البشري والمشرف العام على مجموعة حياتك أسهل. أهلا وسهلا بك دكتور. أهلا وسهلا، حياكم الله وأهلا وسهلا من حياك الله المشاهدين الكرام. دكتور، تحل ضيفا للمرة الثانية على طاولة أركان المأساة، وسعداء بحضورك وتشريفك. الله سلمكم. في البداية بودنا لو أعطيتنا نبذة عن ما طرحناه في الحلقة الأولى التي تحدثنا فيها عن الإعلام الإلكتروني وأثر وسائل الإعلام ونحو ذلك، ثم بعد ذلك ندخل في صلب حوارنا هذا المساء. جميل. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا ومرحبا بكم مرة أخرى. في الحلقة الماضية تحدثنا في موضوع الردع الإعلامي المحترف، وناقشنا عدد من النقاط وعدد من الموضوعات. كان منها دور الإعلام الدولي في إماتة القضية واستراتيجية التهميش، وتحدثنا عن وسائل التأثير الفردي المحترف على القضية. وتحدثنا عن الشخصيات الفاعلة في القضية، وتحدثنا عن صناعة الرموز والدلالات، وتحدثنا عن منظومة الفريق الإعلامي الدولي، فريق الرصد والمتابعة، وفريق الفرز والتقييم، وفريق الإنتاج الفني، وفريق التسويق والترويج الإعلامي. وتحدثنا عن صياغة الرسالة الإعلامية المؤثرة، وتحدثنا عن السقف الإلكتروني، وتحدثنا أيضا عن الصد الإلكتروني، وتحدثنا عن مصانع الطاقة البشرية المتجددة، وتحدثنا عن التمويل الإعلامي الفردي، وأيضا عن تقنيات التحري الصحفي السرية، وتحدثنا عن وسائل النشر والنقل الحديثة ومنظومة البدائل. تحدثنا عن هذه النقاط بشكل يعني نسأل الله عز وجل أن يكون يعني قد وصلت الرسالة، ونكمل في هذه إن شاء الله اليوم. يعني دكتور، يعني هذا الكم الكبير من المصطلحات الإعلامية التي سقتها في هذه المقدمة وفي الطرح السابق، يعني أسألك في البداية إلى أي مدى يعني تكمن أهمية فهم هذه المصطلحات، وهل ثمة علم يعني متخصص في هذا؟ طبعا منهجي أنا الشخصي التبسيط. ممتاز. التبسيط هذه مجرد عناصر وعناوين. أما الحديث المباشر مع الإخوة المشاهدين الكرام هو حديث تطبيقي عملي. لا نتحدث عن المصطلحات، لسنا هنا في عرض عضلات علمية، وإنما في إجراء خطوات عملية. الاتصال البشري ابتداء خلنا نأخذ تصور سريع. الاتصال البشري بشكل عام حتى نسهل هي عملية حث واستجابة ذهنية عقلية. أيضا هذا الجانب الآخر أنها أيضا لا تتعلق بذات البشر في ذاتهم، وإنما بالمحيط الكامل. مثال أعطيني كذا يعني نموذج لاتصال بشري متكامل الأطراف. متكامل الأطراف قضية كبرى، لكن الإنسان يتواصل مع ذاته
ومع غيره أيوه. ومع المحيط. أنا أتواصل مع نفسي الآن وأنا أحدثك وأفكر في ذاتي، طيب، وأتواصل معك أنت بلغة خاصة أنا بيني وبينك، وأحاول أتواصل مع الإخوان المشاهدين الكرام بأيضا أني ما أغفلهم. أي تمام. هذا جانب. الجانب الآخر أنني أراعي البيئة اللي أنا فيها الآن، أي نعم. وأراعي مستوى الطبقات التي تستمع، أي نعم. حتى أحقق نوع من الاتصال، أي. وأراعي العواقب والتأثيرات. هذه كلها مسائل عقلية. أي. نأتي للنظم العقلية. النظم العقلية أنا أدرك أنني أفكر بطريقة وأنت تفكر بطريقة، فأنا أفكر بطريقتي وأوصل لك المعلومة بالطريقة التي تناسبك أنت. نعم. أنا لي نظم استراتيجية عقلية محددة من خلالها أتكلم، من خلالها أتحاور، ومن خلالها أتواصل مع الآخرين. نعم. وأعالج المعلومات التي ترد إلي. نعم. هذه المعلومات التي ترد إلي أنا أحيانا ترد إلي إشارة، نعم. ترد إلي فكرة، خبر، يرد خبر. أسمع تعليق الآن من أحد الإخوة أو تغريدة ليست في مضمون حوارنا، لكن تأتي بفكرة. أثناء حواري معك هناك منظومة عقلية أخرى خارج الوعي. الوعي سينقسم إلى محدوديات جزئية 7 أجزاء، وبعدها سيقف. فلذلك نجد الإنسان عند عملية التفكير يحدث نوع من التلعثم، نوع من الاضطراب لكثرة ما يرد من المعلومات. طبعا دكتور، نعم. هذه القواعد وهذه العمليات العقلية والنظم وعمليات الاتصال هي مفيدة في كل القضايا، ليست متعلقة بالقضية الروهنجية فحسب، في الوجود البشري. نعم. لذلك سميت أساسا الاتصال البشري. نعم. بلا عقل، بلا عقل الإنسان غير مكلف. نعم. انتهينا. هذا منتهي منها. أما الإنسان فلا يمكن له إلا أن يتواصل، حتى وإن كان صامت، حتى وإن كان نائم، لابد أن يتواصل. وتفريعات الاتصال البشري متعددة وكثيرة جدا، لكن عموما نعم. سواء تواصلت تواصلا واعيا، نتحدث بشكل مبسط. نعم. تواصل واعي، أنا أدرك ما أقوم من ما أريد أن أوصله لك من رسائل والإخوة المشاهدين، طيب، وأيضا أرسل الرسائل لا واعية، نعم، من خلالي، طيب، إلى اللاوعي لدى المشاهد. نعم. هذه فنون، هذه علوم. كيف ومتى تحتاج إلى حلقة نجلس نفصل فيها، وحلقات للشرح والعرض والتدريب. ممتاز. طيب. دكتور، أنا أطلب منك يعني في الحلقة، وهذا الطلب يعني أيضا ورد إلي من كثير من المتابعين، أنك يعني حبذا تردف لكل عملية عقلية أو قاعدة أو مصطلح بمثال واقعي من الإعلام الذي نعيشه، حتى تصل الفكرة إلى السادة المشاهدين بصورة أفضل. طيب دكتور، اسمح لي ندلف إلى صلب حوارنا اليوم حتى ندرك الوقت. الرمز، صناعة الرمز للقضية الروهنجية، هذا محور كبير حقيقة ومهم جدا. نعم. نحن الآن في قضية تقنيات الاتصال الإعلامي. نعم. لا نتحدث فقط عن التقنيات التكنولوجية ولا عن الاتصال التكنولوجي. بالأمس كنا في إحدى الحلقات فكانوا يظنون أن الاتصال البشري هو عبارة عن أقمار صناعية وأسلاك لا، علم الاتصال البشري هو خليط ما بين علم النفس وعلم الاجتماع والعلاقات العامة الإنسانية وعلوم التخطيط والإدارة والأمور التنظيمية والنظم العقلية. علم شامل جدا لكل جوانب الحياة. نأتي لموضوع الرمز، وهي مسألة عقلية أساسا، وهي جزء من الاتصال التي يعني لابد من الاستفادة منها، لأنها تؤثر، وهي مستخدمة في الإعلام الحديث ومستخدمة منذ الوجود البشري. يعني تقصد بالشعار، يعني إيجاد شعار معين نعم. للقضية الروهنجية، يكون هذا الشعار يعني إشارة ودلالة. طبعا الشعار في لغة الإعلام أو اللغة التسويقية التجارية اللي هي العلامة التجارية كما يقال. طيب، هي تختلف اختلافا تفصيليا ما بينها وبين الرمز. قصدت بالرمز هو إلماحة. نعم. إلماحة. هذه الإلماحة تستفيد من القدرة العقلية للإنسان. أنا أتكلم معذرة إخواني وأخواتي الفضلاء، أنا أتحدث للمختص وغير المختص، الإعلامي وغير الإعلامي، نستفيد منها هذا الكلام كله في حياتنا عموما. نعم. العقل يتعلم ويأخذ المعلومات بالصور ويخزن بالصور. نعم. وعندما يخزن بالصور، هذه الصورة ترتبط بها ارتباطات حسية وسمعية وإدراكية ذهنية معلوماتية داخل الدماغ.
ذكرتني دكتور، ربما أيقونات الواتساب هذه يا سلام، أصبحت تعبر، يعني هي عبارة عن شكل أو صورة يعني صغيرة جدا. هذا مثال تبسيطي رائع جدا. الابتسامة في الواتساب، وكما ذكرت أستاذ صلاح، هذه نوع من الرمز البصري قد لا يكون دقيق، يعني قد ما أكون أنا مبتسم هذه الابتسامة، نعم. لكني أنا أعبر لك عن مدى فرحي وسروري وشعوري بهذا الحدث. نعم. الرمز الذي نريد، أنا أتمنى حقيقة قبل أن ندلف في قضية الرمز، أتمنى لو يعرض المقترح. أنا في الحقيقة يعني بعد الحلقة الماضية عملت على إنشاء رمز مقترح، سواء قبل أو لم يقبل. نعم. يبقى أننا نريد أن نوصل الفكرة، فإذا كان الرمز موجود أو نعرضه هنا على نعم. سنعرضه في وقت لاحق، لأنه نعم. المخرج يقول ما وصل. ما وصل. طيب. إذا كان ما وصل، أعتقد أن الحديث في نفس نعم. النقطة صعب جدا. نعم. لا، نتحدث عن يعني دكتور، الآن لو أتينا نحن نعم. في القضية الروهنجية، وأتينا بثلة من المفكرين والإعلاميين، وأردنا أن نصنع رمز، إيش المقترحات يعني في غضون دقيقة واحدة اللي ممكن نستطيع الخروج ب هذا في دقيقة واحدة؟ طيب دكتور، تسمح لي نعم. في مداخلة وصل. طيب هذه ستريحنا كثير. جميل. نعم. مشاهدينا الكرام، معنا في هذه الحلقة الدكتور طاهر الأركاني، رئيس المؤتمر العام باتحاد الروهينجيا أراكان ARU. أهلا وسهلا بك دكتور طاهر. حياك الله، أهلا وسهلا بك. حياك الله وأهلا بك دكتور. حقيقة هنالك مسألة كبيرة الآن في إقليم أراكان ببورما. المسألة تتعلق بأن الحكومة البورمية تعتزم إجراء إحصاء سكاني عام في كامل البلاد، وبقاء الروهينجيا بهذا الشكل الغير نظامي وعلى أنهم دخلاء سيوقعهم في إشكالات كثيرة. أنا أريد منك في هذه المداخلة يعني أمرين. الأول أن توضح لنا باللغة العربية أهمية هذا الإحصاء بالنسبة للقضية الروهنجية. الأمر الثاني، سأطلب منك أن توجه رسالة إلى المسلمين في داخل أراكان باللغة الروهنجية، لأنه ترد إلينا يوميا عشرات الاتصالات وعشرات الرسائل تستفسر عن ما سيكتبونه في استمارات الإحصاء، وهنالك أيضا مظاهرات وضغوط من قبل الأحزاب السياسية لتثنية المسلمين عن وضع عرقية الروهينجيا على وجه التحديد. الآن حبذا لو تعطينا كده إلماحة حول الإحصاء السكاني في بورما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعلم أبو تركي ويعلم المسلمون جميع الدول في العالم تقوم نعم. بالإحصائيات على رأس كل 10 سنوات لتبنى عليها خطط تنموية ومشاريع تنموية لمستقبل البلاد. نعم. ولكن حكومة ميانمار لم تقم بمثل هذه الإحصائيات منذ 30 عاما. وفي عام 2011 اتفقت حكومة ميانمار مع الأمم المتحدة بأن تدعم الأمم المتحدة حكومة ميانمار دعم فني ومالي كامل، وتشرف على الإحصائية إشرافا لإجراء عملية الإحصائية الشاملة على أراضيها من إنسان وممتلكات. وضربوا موعدا من 30 مارس الحالي إلى 10 إبريل، ووضعوا نظاما لهذه العملية حتى يعني بعد 9 أيام من اليوم. نعم، بعد 9 أيام يعني. نعم، بعد 9 أيام من اليوم. نعم. ووضعوا نظاما لهذه العملية حتى يتمكن الجميع من تسجيل المعلومات والبيانات الصحيحة بحرية تامة. ولكن المشكلة الآن أن عرقية الماض البوذية في أراكان ترفض أن تسجل الروهينجا بياناتهم الصحيحة بحرية التي يدخلها نظام الإحصائية. نعم. وتحاول هذه العرقية فرض كلمة البنغالي على الروهينجا، وكذلك تطالب الحكومة المركزية بإعلانها خلال 21 تاريخ 21 اللي هي غدا بأن المسلمين في أراكان لا يحق لهم تسجيل عرقيتهم في استمارة الإحصائية بحرية كما يريدون. هذه مطالبتهم، ونحن كروهينجا نهتم بهذه الإحصائية ونجتهد في تسجيل عرقيتنا كروهينجا في استمارة الإحصائية، حتى لا يتمكن أعداء الحرية والعدالة من إنكار وجودنا في أراكان لمدى التاريخ كما حصل في سابق حياة الروهينجا. فنحن نطالب العالم اليوم والأمم المتحدة والدول الكبرى التي لها تعامل خاص مع حكومة ميانمار للضغط على حكومة ميانمار حتى نتمكن من تسجيل بياناتنا بحرية كاملة،
حتى ولا نتعرض للأذية أثناء التسجيل. نعم. دكتور طاهر، الآن حقيقة أطلب منك أن توجه رسالة باللغة الروهنجية، واستأذن من ضيفي الكريم ومن المشاهدين باللغة العربية، لأننا حقيقة من هذا المنبر، من منبر وصال، سنوصل بإذن الله هذا الصوت إلى كثير أعداد غفيرة تنتظر توجيه، وأنتم من موقعكم في ARU بإمكانكم توجيه هذا الشعب إلى يعني الإجراءات التي ينبغي عليهم اتخاذها قبل أن ينخرطوا في أعمال وفي توقيعات وإمضاءات ربما توقعهم في إشكالات نظامية وقانونية مستقبلا. تفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دنيار زهانو هنا مدية عصدية روهنجا ذاتي بايكل خاص غيره أركان بوتر أربعة ما بوتر عصدية روهنجا ذاتي بايكل خاركان ضروري أنا خطأ هو تمنه هار لمبر مدية آرا روهنجا ذاتي بايكونه آرا زدين دنيا مدية أشي أزيا बहुत বছর থেকে আরা রোহিঙ্গা দে হতাকান আরা বেগুনে দিলে মনে জানি আরা জবানিও হয় হাবসে হলমে লিখি लेकिन दुनिया ये ना जानी तो दुनिया ये 2012 में पूरा दुनिया ये मानी लो ये जानी लो ये बुझी लो ये लेखी पूरी ये दुनिया रे हो दी कि इन रोहिंग्या बल्कि ऑक्सफोर्ड या कामों में लिखी लो ये और बल्कि रोहिंग्या जुबान अल्लाह बोली आये सो योगो कोटो दिखलाई लेकिन बर्मर गवर्नमेंट के दिलबुत तो जानवर बादियो तरह दिमागे जानवर बादियो शामर 2015 में ভোটানোর বাদে ডেমোক্রেসি দেশ বনিলে এই সমাজে রোহিঙ্গা জাতিরে হক দিয়া করিব দে এহতাল্লাহ বলিয়ারে ইতারা জোবানে আর তারার কলমে হাসদ করি দুশমনে করিয়ারে আরারে জাতিয়ান লিখিবাল্লা নদীবাল্লা কোশিশ করে এহতাল্লাহ বলিয়ারে এখন সামনে এই মাসের মার্চের 30 তারিখ হতে শুরু করিয়ারে এপ্রিলের 10 তারিখের ভিতরে অবদে সেন্সাস দিবা আছে ইবার মধ্যে হয়খান জিনিস দেখা বেশি জানানোর জরুরি জিনিস আছে এক নম্বরের মধ্যে জানা করিব দে ভিতরে এই টাইমের মধ্যে যে তোমার সেন্সাস গরিবাল্লা ভর্তি করে আইব 4100 সোয়ালালা একখান খাবস লইরে আইব এর সোয়ালের ভিতরে 8 নম্বর সোয়াল দে 10 নম্বর সোয়াল দুয়া সোয়াল দে বেশি জরুরি সোয়াল আর রোহিঙ্গা তো এই দুয়া সোয়াল মাজুরি সে গলত হলে বেশি মুশকিল পড়ে যাবে অশান্তি পড়ে যাবে অন্যগুলো মাজুরি গলত হলে বেশি বড় নুকসান হবো এহাতাল্লাহ বলিরে এই দুয়া সোয়ালের নিচে আছে যে 700 জিনিসের আইন জরুরি বলিরে তারা জানা দিবাল্লাহ বলি চাই এক নম্বর মধ্যে জাতির জায়গা যে সময় মধ্যে আইব এই মধ্যে তোমরা বেগুনে তোমরা যে পুরানো হচ্ছে রোহিঙ্গা এই রোহিঙ্গা দলে লিখি যাবে দুই নম্বরের মধ্যে দিন ধর্মের জায়গা নিয়ে আইব এই মধ্যে তোমরা দিন ধর্ম ইসলাম যেটা আছে ইবা লিখি যাবে তিন নম্বরের মধ্যে এরে হনে হন্দিল্লা কার্ড যে হনে হন্দিল্লা এর ইয়ার দেশতে কার্ড যে ইন সোয়াল আছে এইবার মধ্যে সাক্ষী সিম্মা কাঠ এড়ে বয়ান বুঝিয়ে প্রতিজনতো যে কাঠ আছে এই কাঠ হালার এই নিজের কাঠ লিখিব লেখিন যে তারাতো কেঁচারং কাঠ আছিল তারারে গভর্নমেন্টে ইন লেভেলে বাদে সাদা কাঠ দিয়ে ইতারা তো কান জানানো সাথে বেশি জরুরি আছে এই বলছি কি ইতারা এই জায়গার মধ্যে আমিও তা আম্মা পাউন্ডি কাটিয়া হয়ে যে জায়গা আছে ইয়ানরে লিখিব অন্যগুণরে নিলিখিব ইয়ানোর একটা বেশা বেশি হুঁশিয়ার করে লেখা করিব বলকে লেখই অকল যদি কুশিস করে সাদা কাঠ জায়গা মাঝে লেখি ফেললা তোমরা ইয়ানোরে লেখিছ নদী দেয়া ইয়ান খান বেশা বেশি হুঁশিয়ারি করি দেয়া 4 নম্বরের মধ্যে আরেকখান দেখি এর হদুল প্রতি জাতির গোগ্য কোট রেখে এর কোট আছে দেখি 914 কোট ইবার মানিয়ল দেখি এই দেশের মধ্যে বর্মার ভিতরে আছে দে কম জিন 138 বছর ন হলে খারা এং হয়ে দে মানিয়ান কোট তাহলে ইবা মধ্যে আর রোহিঙ্গা টু লেখা করিব অয় কোট ইবা আর কোট হয়ে লেখা করিব ইয়ার বাদে অন্য হন কোন মা লিখিবেলা খুশি গর্দ বিগলি লেখো ইয়কলে মানা করা করিব আরেকটা জিনিস খুশিয়ারি করা করিব যে 910 হয়ের কোট আছে ইবল যে বাংলাদেশ তেলা রাখে দে কোট লেখো ইয়কলে দুশ্মনক কলে আয়রে আরে 910 মধ্যে লেখাই বেলা খুশি করিব আর 910 ব্যান নলেজি বেলা বলি যে হন সুরতে খুশি করজুম লেখো ইয়ে যদি সে কলব করি লেখা তো গেলে আর নলেজি বেলা বলি তার তবদি করজুম ডক্টর সাহেব এরে আরকানুম মাঝে যদি মজবুর সাথে লেখাবাদ দইলে বাঙালি হয়রে মানুষ তো কেঙ্গরা ফুরিব তো ইয়ার মধ্যে এখন হয় আর একটা কথা হচ্ছে দেখি রোহিঙ্গা দুনিয়ার যে হন হোনার মধ্যে লেখাপড়া করছে রোহিঙ্গা ক্লাস তোমরা এই সেন্সাসাল্লাহ বলি রে যে কানুন বার্মা গভর্নমেন্ট নিলে কানুন রে আজিয়া হারিয়া ভিতরে সরাসরি করে দিল
ইয়ার মধ্যে লেখকসকলে গলত লিখিলে দমকি দিলে দল লাগাইলে নিজত্ব লেখিবার সময় দল লাগিলে খেং খেলব দে কানুনি জিনিস বেগুন আছে আহতাল্লাহ বলিয়ারে নিজেও বুঝে পান আর রোহিঙ্গা জাতি যেখনো কোনাত আছে ইতারারে বুঝাই দিবার এখন তোমরা মেহরবানি করিয়ারে কানুন বক্য চরাচরি করিল আর আজাদির সাথে লেখি পারিব দে এর খনিকেতু কাঠ নামাগিব এর ফটো নামাগিব হাতু সাদা কার আছে হাতু লাল কার আছে ই নথাইব ফকত জোবানে জবাব পারলব দে এরে দমকি দনের কোনো হক নাই দমকি দনের দল লাগানোর কোনো রাস্তা নাই আর যদি খনিকে দর লাগা যদি গেলে গলার লেখা যদি গেলে আর রেঙ্গুনের মধ্যে আর এড়ে মুরব্বিয়ক করে 500 মানুষের নম্বর দিয়ে মিল্লা লাইন যেটা আছে তোমরা ফৌরানা টেলিফোন করিয়ে জানাইবা বলে আমি আশা করি তোমরা আজারের সাথে লিখিবা খনিকারে নডরাইবা আর যিন নাকি দেশের বাইরে আছে এছাড়া মেহরবানি করি প্রতিজন নিজের নিজের দেশ যে দেশের মধ্যে আছে ওই দেশের মধ্যে বার্মার সাফারতের মধ্যে যায় নিজের সেন্সার কাজ পুরা করিবা বলে আমি আশা করি আর আরকানের ভিতরে যেটারা আছে এছাড়া এডে বহুত কিছু হালত কল নয় নিয়ে আইত পারে আজিয়া দিল্লা হালিয়া লোট পারে আল্লাহ বলিয়ে আর লিডার কলে সিয়াসতদার কলে কি তালিমাত কল দের ডাইরেকশন কল ধর ইন কলরে ফুনি আল্লাহ বলিয়ে প্রতিদিন সাইরে খান্না করিয়ে ফুনি চাইবা বলিয়ে খবর লইবা বলিয়ে আশা করি আই যে হতা কোন হই তারগাম হাসান নুকতারুরে আই হতা মঞ্চরে হই এই হতা কোন বর্মার ভিতরে আছে যে রোহিঙ্গা বাইরে আছে যে রোহিঙ্গা সিয়াসি লিডার যেদুন আছে ইন বেগুনের একমতালা কথা আশা করি বেগুনে বুঝছো এই মতে তোমরা মরে যাবা আর খনিকায় নডরাইবা দরাইলে দিন হওয়ার পরে ইয়াচ্ছি বড় তোমার রোগী হই আজিয়া ইয়ান লিখিবার সম্বন্ধে দরা হবে নডরাইও তোমরা নডরাইরে আজারির সাথে তোমরা কিয়ামত পর্যন্ত আয় বোধে তারিখি হাম ইয়ান মাঝে তোমরা কলমে লিখে দিয়ে যাবে বলে আশা করি دكتور طاهر الأركاني رئيس المؤتمر العام باتحاد الروهينجيا أركاني أريو أشكرك جزيل الشكر على هذه الإضافات المهمة. مشاهدينا الكرام، الدكتور طاهر ترجمة لما ذكره، هنالك أزمة هوية كبرى هي تعتبر مشكلة أساسية من مشاكل عرقية الروهينجيا المسلمة التي تواجه الاضطهاد في بورما. الآن حكومة بورما بعد مضي أكثر من 30 عاما تعتزم إجراء تعداد سكاني شامل على كل أجزاء ومناطق البلاد. المشكلة التي تواجه الروهنجيين أن الأحزاب السياسية والرهبان البوذيين هؤلاء الآن يجبرون العرقية الروهنجية على أنهم يوقعون على أنهم بنغاليون مهاجرين وليسوا من العرقية الأساسية عرقية الروهنجيا، حتى يتسنى للحكومة الميانمارية فيما بعد أن ترفع هذه الاستمارات إلى هيئة الأمم المتحدة ونحو ذلك وتقول انظروا هؤلاء مهاجرين غير شرعيين ولا يستحقون المواطنة. هذه مشكلة ومعضلة كبيرة. الآن بعد 9 أيام ستقوم الحكومة البورمية بإجراء هذا التعداد، والدكتور طاهر الأركاني أشار في حديثه باللغة الروهنجية إلى الروهنجيين في العالم الاهتمام بهذه القضية، وأن عليهم أن يكتبوا عرقيتهم الأصلية دون الالتفات لأي إملاءات أخرى ودون الالتفات إلى أي ضغوط تمارس من قبل الرهبان البوذيين أو من قبل الأحزاب السياسية المناوئة لوجود المسلمين في تلك المنطقة. وأشار أيضا في حديثه إلى أن على الروهنجيين في العالم أن يعني يوضحوا هذا الموقف للروهنجيين في الداخل عبر مختلف وسائل الإعلام حتى لا تنطلي هذه الألاعيب التي تمارسها الحكومة بالتعاون مع طائفة الماغ البوذية وبالتعاون مع بعض الأحزاب والمنظمات السياسية، وذلك لثني المسلمين والضحك عليهم حتى يخرجوهم قانونا من أحقيتهم في المواطنة. دكتور، يعني أخذنا من الوقت، لكن أريد تعليق منك حول هذه القضية الأساسية، ونحن وصلنا بإذن الله صوتنا لأهلنا في غد. جميل جدا، والله ما أدري يعني غرورقة عيني، الله المستعان، وأنا أستمع إلى اللغة الروهنجية، وفي نفس الوقت أنا فرحت لأنكم حققتم هدف قوي جدا اليوم، ألا وهو التواصل مع، ناقشنا احنا الموضوع هذا في الحلقة الماضية، التواصل الآن مع الداخل من خلال اللغة، لأنهم يعانون من مشكلة عدم وجود لغة مكتوبة. نعم، وهذه إشكالية كبرى يعني. إذن الاتصال منقوص. الاتصال منقوص هو أنه لا يوجد سوى اتصال بصري واتصال سمعي. نعم. بينما الاتصال البصري نفسه منقوص
فنريد أن نختزل هذا في الرمز. مم. أنتم الآن هذه من الأشياء اللي يعني لابد أن نتنبه لها. الآن حققتم صورة من صور التواصل. نعم. والتي تقوم به الحكومة البورمية. نعم. طيب، هي عملية من عمليات خداع التواصل عجيب. مع العالم. نعم. نعم. هناك حقيقة واستخدمت الحكومة مجموعة من العناصر لإخفاء الحقيقة عن طريق تحقيق اتصال مغلوط. هذا الاتصال المغلوط عبارة عن إيش؟ عبارة عن إخفاء حقيقة وتشويه حقيقة أخرى. نعم. وتعميم حقيقة. مم. إذا فرزناهم هذه حقيقة وهذه حقيقة وهذه حقيقة، إلا أن عملية المزج التي حصلت مم. ستظهر الحقائق مشوهة، وستكون الحقيقة الأساسية التفصيلية غائبة. وهذا ما تسعى إليه. وهنا ندخل في التخطيط والاتصال الاستراتيجي. نعم. وتحليل السلوك السياسي والسلوك الإعلامي والسلوك العسكري داخل القضية الروهينجية. عجيب. موضوع كبير. نعم. جيد. وأيضا سياق الحركة المجتمعية. غدا إذا ظهر التعداد أنهم البورميين 2، إيه؟ انتهت القضية. الروهنجيين تقصد. الروهنجيين. نعم، عفوا. نعم. 2 خلاص انتهت القضية. ما نعم. عندنا أحد. عندنا 2 وبنوديهم لا، وأغلقت. إيه؟ نرجع الآن إلى موضوعنا. نعم. حتى لا يضيق بنا الوقت. نعم. ما أدري إذا كان الرمز جاهز ولا. إذا مش جاهز نعرضه هنا. نعم، ممكن تعرضه دكتور. لعل المخرج يسلط الكاميرا ممكن على هذا الشعار فقط لجزئية بسيطة. نعم. ثبت الكاميرا. اشرح دكتور. اي نعم. هذا عموما لأن ما يظهر على الشاشة. نعم. نعم. هذا الرمز أنا وضعته حقيقة كمقترح يا أخوان. نعم. أقترح للإعلاميين أي ككل. نعم. نعم. طيب، هذا الرمز يحقق لنا مجموعة من العناصر المهمة. أي نعم. أنتم فقط اطلعتوا عليها، أنا حتى يكفي حتى نشرحها بعدين. نعم. هذا الرمز يحقق لنا عدة عناصر أساسية تغنينا عن كثير من الأعمال الإعلامية والصرف والجهود. أي. أولا هو علامة التوحيد. نعم. طيب، ومشكلة الروهنجيين في التوحيد مع البوذيين. نعم. أنهم وحدوا. لو كانوا بوذيين انتهت القضية، ما قالوها بنغلاديشيين ولا غيره. نعم. هذا جانب. الجانب الآخر أنها يد فارغة ليست مسلحة. يد فارغة. نعم. وهذا معروف في فنون الكاراتيه والقتال. يقول لك اليد الفارغة أنا ما أحمل سلاح. نعم. أنا أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. نعم. النقطة الأخرى أنها تعطي عملية اتحاد. نعم. عملية اتحاد. نقطة أخرى أنها تعطي ثقة في النفس، لأن عملية الشد هذه تؤثر على الأعصاب والرسالة الداخلية للذات، لأنك عندما تشد أنت الآن تشعر بقوة والجمع. هذه القوة. أي نعم. هذه القوة تعطي تعاون. لما نتحدث عن اللون الأحمر في الرمز، نحن نتحدث عن المجازر التي تحدث على مدى 70 عاما. طيب. لما نضع اللون الأسود، المقصود باللون الأسود هو أنهم بإذن الله سيخرجون من هذه الظلمة، لأنها ظلمة وتعتيم على هذه ويرزحون تحت ضغط شديد. هذه المقترحات. هذا الرمز. سنأتي الآن للنقاط التي أرغب أن أطرحها في الرمز، ثم نأتي لفقد الرمز ماذا أثر. أولا، رمز يدوي يعبر عن تبني القضية الروهينجية. ثانيا، رمز بصري يلفت النظر بشكل مباشر للقضية الروهينجية ويختزل كامل. سنتكلم عن اختزال. يختزل كامل عناصر القضية، وهو رمز دلالي على أي منتج إعلامي. وهذا منتج إعلامي الحدث مجزرة يا أخوان. أو أنا روهينجي أو أنا أدعم القضية الروهينجية العادلة قانونيا وإنسانيا ودينيا. نعم. يجمع شتات منتجات العمل عندكم الإعلامية. المنتجات اللي تخرج الآن ما لها هوية واضحة. ما لها هوية. نعم. يعني كما ذكرنا، لو وضعت علم بورما ما حد يدري إيش هذا العلم. نعم. لكن نحتاج إلى أن نناقش هذا بعد قليل. أيضا يستخدم كصورة رمزية عبر تطبيقات التواصل الاجتماعي، وهذا يعطي انتشار وانتماء لهذه القضية. لغة تواصل غير منطوقة، وهذا يحقق لنا عملية اتصال مع من لا يستطيعون قراءة النصوص والقضية.
أيضا مع كافة شعوب العالم على فكرة. أي. كل العالم سيدرك أن هذه القضية هي القضية الروهينجية، أي. ما تضيع. أيضا تسهل ملاحظة هذا الشيء، يكون في سهولة في الملاحظة. نأتي الآن عافاكم الله في حال عدم وجود هذا الرمز ما الذي يحدث؟ يحدث عندنا 4 نقاط أساسية خطرة. فقد الرابط مع غياب الإشارة التحفيزية. عمليات الإرساء العقلي مستخدمة في الإعلام يا إخواني. طيب، وهي مؤثرة وتحفز المشاعر والأحاسيس والسلوك والمعالجة الذهنية العقلية. مثال يا دكتور ممكن؟ مثال أنت في مثال بسيط. نعم، أعطيك أحد الأمثلة. أحد الإخوة في أحد توفي والده، فكانوا المعزين يربتون على كتفه، ما يعظم الله أجرك وكذا. بعد فترة تفاجأ أن في بعض الحالات يحزن دون سبب، وهو لا يدري، فتفاجأ بأن عملية لمس كتفه تجعله يكون حزين. إيش السبب؟ العقل الواعي غير مدرك، لكن اللاوعي في تلك الفترة ومع صعوبة الألم، عندنا مجازر، ومع صعوبة وثقل الضغط المشاعري عليه، بدأ يرسي هذه الحركة، ومر 1 و2 و10 و20 و30 واحد يربطون على كتفه. فعندما لمس يبدأ يصير حزين، يظل أسبوع 3 أيام ما يشعر بنفسه. القضية الروهينجية، القضية الروهينجية إذا وضعنا هذا صارت كل الصور اللي أنتم أخرجتوها والأفلام والمقاطع كلها ترتبط بهذا الرمز. فأنا ما أدري، أمشي فأتفاجأ في تلفزيون، في قناة فضائية، في مؤتمر صحفي، وأيضا في ملعب. ذكرت لي أيضا أمر مهم، أنه هذا الرمز يجعل الإنسان يستحضر كل الصور وكل المجازر بإشارة واحدة تختصر يعني تغطية رياضية لكرة قدم. وخلف الكاميرا أتى واحد خلف المذيع رفع صباح كذا، راحت القضية إيش؟ إشارة للقضية الروهينجية، حفظت على مستوى العالم. هذا كله يمر. إذا فقدنا هذا سنفقد أيضا، سيضعف عندنا الأثر وتلاشي الخبر. طيب دكتور، الآن تحدثت عن فقد الرابط، بعدها إضعاف الأثر وفقد الخبر. طيب أنا أخذ هذا الاتصال ثم أعود إلى نقطة الأثر. معنا مشاهدينا الكرام الناشط الحقوقي الأستاذ محمد نعيم. أهلا وسهلا بك أستاذ محمد. أهلا وسهلا بك. السلام عليكم. وعليكم السلام. في البداية أستاذ محمد، حبذا لو تطلعنا بإيجاز عما يجري في أراكان الآن. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم. أولا بعد الله نشكر لقناة الوسال، وشكرا للضيف الكريم، وثم أشكر للمقدم الأخ صلاح الإعلامي. حقيقة يا أخي الكريم، أراكان مليئة بالأحداث وكل يوم تتجدد فيها الأحداث يوما فيوما. ما هي هذه الأحداث شيخ نعيم؟ نعم، ما هي هذه الأحداث؟ أعطينا تفصيلات إخبارية. فأولا خلال هذا الأسبوع تم حريق قرية هتيفارا بمنطقة موندو. تقريبا أكثر من 100 بيوت أحرقت في هذه يعني الحملة، يعني حملة الحريق يعني في قرية هتيفارا. وثم تم حريق قرية نيسابور بمنطقة موندو، وأحرق فيها أكثر من 100 بيوت. وثم تم حريق يعني قبل 3 أسابيع وقع حريق اندلع في قرية الديبانج بمنطقة يعني بمدينة أكياب في عاصمة أركان المحتلة. من المتسبب في هذه الحرائق شيخ محمد؟ وقبل 4 أسابيع وقع حريق قرية ناهيرانغ بمدينة كيوكتو، وهذا السبب للحريق بعدما حققنا وبعدما وقع فيه الناس، وثم بعد التفتيش تشن هذه الحملات اللا إنسانية بطريقة غريبة ماكرة. فبعض من النساء وفتيات البوذيين على موقع البنغال وبعض من رجالهم يتجولون في قرى المسلمين على شكل الباعة المتجولين، مصطحبين أكياسا مملوءة بمواد كيماوية التي هي سريعة الاشتعال وهائلة الخسران.
نعم. ثم يرمونها في بيوت المسلمين، وثم تشتعل فيه النيران، وثم تحرق بها أكثر من 100 أو 200 بيوت الله في المستعان. قرى المسلمين في أركان، كما وقع ذلك في قرية نيسابور، وكما وقع ذلك في قرية حتيفارة وقرية دبنج بمنطقة أكياب عاصمة أركان المحتلة. شيخ محمد، أجهزة الإطفاء الميانمارية ما تأتي لإطفاء هذه الحرائق؟ نعم يا شيخ. أجهزة الإطفاء الدفاع المدني ما تأتي لإطفاء هذه الحرائق؟ والله الحريق بصفة اندلاع الحريق بأكبر شكل يعني، فبعد انطفاء وهو بعض الوسائل السيارات هذه يعني تجي وقت ما حدث ولا تجي وقت ما حدث هذه الحريق، ولكن بعد ما مضى منها ساعة أو ساعتين أو 3 أو 4 ساعات نعم. تجي بعض السيارات الانطفاء، ولكن هذا المجيء لا يفيد لهذا الحدث. يعني كأنك تريد أن تقول هي تتأخر عمدا حتى يعني ينتهي الحريق. نعم بالضبط، يعني بالضبط. طيب شيخ محمد، سؤالي الأخير، أنتم في المركز الروهنجي العالمي في المسار الحقوقي ماذا قدمتم وما الذي يعني تنوون تقديمه خلال المرحلة المقبلة باختصار؟ يا أخي الكريم جزاك الله خير. هذا قطاع حقوق الإنسان من ضمن مسارات المركز الروهنجي العالمي ال5، وتم تدشين هذا المركز في منظمة التعاون الإسلامي OIC بيد أمينها العام السابق البروفيسور أكمل الدين حسن أوغلو، ومر عليه عام واحد وجمع فيه هذا المركز الروهنجي العالمي بقيادة فضيلة الشيخ عبد الله بن سلامة معروف، جمع المركز بين الإنجاز والإعجاز في الصعيدين، الصعيد الدولي والصعيد المحلي للقضية الروهنجية. نعم. فعلى سبيل المثال أذكر بعض الإنجازات للمسار سريعا يا شيخ محمد لو تكرمت. نعم. أقول سريعا الوقت. نعم. المسار الحقوقي الذي رئيسه دكتور طاهر محمد الأركاني رئيس مؤتمر العام بARU الذي كان قبل قليل معكم. نعم. فأولا من الإنجاز مشاركة الوفد الروهنجي في الاجتماع الدوري في مجلس حقوق الإنسان بجنيف، وذلك أول مشاركة وأول تمثيل للشعب الروهنجي بعد 70 و80 سنة من الاضطهاد على هذا الشعب الروهنجي المظلوم. نعم. ثانيا مؤتمر حقوقي الذي أقيم في جدة بعد مؤتمر العام لARU قبل 6 شهور. نعم. ثالثا رحلة حقوقية إلى ماليزيا وإندونيسيا لتوثيق الجرائم ضد الإنسانية التي شنتها الطائفة البوذية المتطرفة بمساندة حكومة ميانمار وقواتها الأمنية. نعم. ثالثا قسم حقوق الروهينجا بمنظمة خليجية الحقوقية. رابعا فرز وتصنيف أكثر من 2000 صور جرائم ضد الإنسانية في أركان. خامسا تم تجهيز أكثر من 200 ملفا جنائيا تم عرضها أمام القانونيين الدوليين الحمد لله. الحمد لله. سادسا تم تكوين كوادر حقوقية روهنجية في مجال حقوق الإنسان بإقامة دورات حقوقية وقانونية من خبراء دوليين في مجال حقوق الإنسان تحت المركز الروهنجي العالمي GRC Global Rohingya Center. نعم. شيخ محمد، حقيقة يعني إنجازات كبيرة في عام واحد. هذه الإنجازات تمثيل في الأمم المتحدة، تكوين فرق، فرز صور وبعثات تقصي حقائق من أفواه الروهنجيين. أسأل الله جل وعلا أن يوفقكم ويسر أموركم. أعود إليك، هل من تعليق دكتور؟ والله يمكن أنا أشوف الوقت يعني أزف المعلومات اللي ذكرت. أنا سأعلق على نقطة مهمة فيها تتعلق بالاتصال لأنها تطبيقية. أي نعم. اللغات التواصل والاتصال، أنا أتكلم للجميع يا أخوان، ليست مصطلحات. لغة رقمية عليا واللغة دنيا. اللغة الرقمية العليا دقيقة جدا، متى تم الحريق وكيف تم الحريق ومتى وصلت السيارات. يا إخوان أنت إعلامي، خلك ذكي يا أخي الكريم. هذه نقطة مهمة. النقطة الأخرى أن والله إحنا أرسلنا سيارات الدفاع المدني وهذه هي مصورة وهم يطفئون النيران. نعم. هذا رأي الحكومة القومية. هذه اللغة الدنيا. كيف تقوم أو كيف تقاوم هذه اللغة بهذه اللغة؟ طبعا اللغتين تستخدم، هذه لغة مشاعر وهذه لغة علم. نعم. لغة العلم استخدم فيها الأساليب، طبعا هذه سنتطرق لها إن شاء الله. أنا في الحقيقة الوقت أنا أراه أنه ضيق جدا.
أقول أنا حقيقة أرى أن يعني ممكن نقدم للإخوة الفضلاء المختصين الإعلاميين نعم. برنامج علمي متخصص دقيق إن شاء الله بإذن في هذا الله. المجال إن تيسر الوضع. لا إن شاء الله لكن بإذن الله اسمح تعالى. لي أن أسرد هذه النقاط السريعة لأن تفضل. حقيقة احنا في أنت أيضا الزيادة في الهدر والتوقع والتقييم طيب احنا الآن يا إخوان سأذكر النقاط الأساسية سردا، يعني ركزوا عليها، هي باللغة العربية واضحة تماما لا تحتاج نعم. إلى كثير العناء، لكن نظموها. الحلقة هنا القصد منها هو التنظيم العقلي للأفكار في سياق القضية الروهنجية. قلنا في موضوع الرمز المفقود فقد الرابط مع غياب الإشارة التحفيزية، هذا رقم واحد. رقم اثنين إضعاف الأثر بتلاشي الخبر. ضاع الخبر يا إخوان لأن ما عندكم رمز، ما في رمز ممكن تحطه على كاس زي كذا وتخليه في القناة. حتى لو غيرت كل الديكور وهذا موجود، معروف أن في قناة وصال. نعم. إضعاف نسبة المشاركة. في أناس يعني يدعمون هذه القضية ولكنهم ليست لديهم رموز حتى يدعموكم فيها. ما يستطيع واحد يغير صورته الرمزية أو كذا حتى، لكن لو وضع هذا الرمز حقق لكم تواصل جيد. الزيادة في الهدر، لأن مشاريعك وإعلامك وهذا كله يضيع مع الوقت والجهود، النتيجة تصبح ضعيفة. نأتي للخطوة الرئيسية الثانية. الثانية هي التوقع، أي التفكير الاستباقي مع الانتقال الإدراكي إلى عقل الحكومة البوذية أو الرهبان البوذيين. إيش راح يسووا في المستقبل البوذيين؟ نعم، بناء الحالات المستقبلية تبنونها ذهنيا وتفكرون فيها وتقيمون الموقف، ثم وضع وصف وبناء سيناريوهات. اسألوا عن معنى السيناريوهات. نعم. نأتي لمرحلة أخرى هي مرحلة المبادرة. تحضر حق هذه السيناريوهات ثم تبدأ تختار الأكثر قابلية للتنفيذ. طيب، ثم تقطع الطريق على هذه الجرائم وتحول التوجه بتغطيات إعلامية مكثفة استباقية. نعم. ثم تحاصر هذه الخيارات السلبية فهم يبحثون عن خيارات أخرى. نعم. نأتي لنقطة أخرى، التغطية. هذه تحدثنا عنها في اللقاء الماضي، إدارة مركز الرصد والمتابعة. لن أعيد هذا الكلام. نعم. الاستثمار نستثمر الأحداث التي تحدث الآن. ذكر أرقام، هذه الأرقام يا إخوان أرقام مفيدة جدا مع أنها مؤلمة. تأسيس وتفعيل مركز قياس التفاعلات في جميع القنوات الإعلامية المحلية والدولية العربية وغير العربية. إيش تقصد بهذا المركز؟ يعني إيش دوره يكون؟ مركز يراقب تفاعل الناس مع القضية. أنت نزلت خبر، كم شخص تفاعل؟ نعم. ما هو النقص؟ ما هو الخلل؟ نعم. كيف أنا أزيد نسبة المشاهدة والمتابعة؟ وما هي ردود الأفعال؟ وما هي طبيعة ردود الأفعال؟ وما هو مستوى الأفعال؟ إخواني، هذه لغة الدقة. طيب، نأتي للرصد الإحصائي وبيانات الانفوجرافيكس. أنا أدري الوقت أزف جدا لكن مضطرين. الانفوجرافيكس هذه المعلومات التي ذكرها الضيف الكريم. نعم. توضع في صور رقمية عبارة عن أرقام، عدد القتلى، ساعات وصول الإسعاف، وعدد الممتلكات التي دمرت. تعطي نتيجة أن الكلام حقيقة أن الحكومة تموه وتخفي معلومات. إدارة العجلة الإعلامية والقانونية كما ذكروا الإخوان الحقوقيين. نختم بعملية تسويق هذه المواد وتوزيع المفرزات كما ذكرنا في الحلقة الماضية. نعم. دكتور ما شاء الله كم كبير من المعلومات. الله يعافيك. معي مداخلة أخيرة مع مدير المشاريع والبرامج والمؤتمرات بالمركز الروهنجي الأستاذ عمر شفيع. أهلا وسهلا بك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام، حياك الله. مشاهدينا الكرام، نحن في هذا اللقاء في نهاية كل حلقة نحاول أن نستعرض بعض الأنشطة وبعض الفعاليات حتى نرسل رسالة لمتابعينا الكرام أنه لا بد من العمل ولا بد من التقدم ولا بد من الخطوة الأولى التي تليها خطوات بإذن الله في دعم القضية. شيخ عمر، بودنا لو أعطيتنا فكرة عن مؤتمرين ومعرضين يعني المركز الروهنجي سيدشنهما خلال الأيام القادمة. تفضل. الله يجزيك بالخير أستاذ صلاح. بداية أستاذ صلاح أشكر قناة وصال على إتاحة هذه الفرصة. نعم. طبعا المركز الروهنجي العالمي يسعى لتحقيق الأهداف التي وضعه المركز في إطار هذه الأهداف. طبعا احنا بنشارك هذه الأيام القادمة في معرض ديهاد
في دبي. نعم. وهذه هي المشاركة الثانية للمركز. طبعا من يعني الأهداف المشاركة في هذا المركز في هذا المعرض السعي في بناء جسور التعاون مع المنظمات والمؤسسات الإنسانية الدولية الفاعلة في مجال الإغاثة. نعم. طبعا المعرض هذا يضم تحته يعني كثير من المنظمات الدولية العاملة في مجال الإغاثة. نعم. لذا فإن نسعى في بناء مع هذه المنظمات في هذا المجال. ممتاز. وهدف آخر نسعى إليه حقيقة من خلال مشاركتنا هو التعريف بالقضية الروهنجية من خلال ما نعرضه في هذا المعرض من الأحداث الحاصلة في أراكان. ممتاز. وتوزيع الكتيبات والبروشورات التي تتحدث في هذا الجانب. جميل. طبعا المعرض دولي وعالمي، زواره من مختلف شرائح المجتمع في العالم. نعم. المسلم والعربي والأوروبي والأمريكي بيأتي إلى هذا المعرض، فهذه فرصة يعني كبيرة لتعريف هذه المجتمعات المختلفة بالقضية. نعم. والمأساة الإنسانية الحاصلة. نعم. في ما المؤتمر والمعرض الآخر؟ بالنسبة للمعرض الآخر أو نسعى نحن في المركز الروهنجي العالمي GRC في من خلال هذا المعرض المؤتمر الذي يقام في بروكسل. نعم. سينطلق طبعا بين 27 إلى 29 مارس. نعم. وهذا المؤتمر بيكون مؤتمر في البرلمان الأوروبي، مؤتمر حقوق في البرلمان البلجيكي عفوا، مؤتمر حقوقي. وندوة أخرى يقام في النادي الصحفي الأوروبي، ندوة إعلامية حقوقية في نفس الوقت. نعم. ويشارك في هذين المؤتمرين 40 منظمة حقوقية وإعلامية من مختلف دول أوروبا مثل هولندا وبلجيكا وألمانيا. أي نعم. طبعا نسعى من هذا المؤتمر أو المؤتمرين إلى السعي إلى تدوير القضية الروهنجية وبقائها على طاولة المجتمع الدولي. نعم. وكذلك بناء جسور التعاون مع المنظمات الحقوقية. هناك في ديهاد جسور تعاون مع منظمات الإغاثية. أما هنا في أوروبا نحاول أن نبني جسور تعاون مع المنظمات الحقوقية لرفع دعاوى ضد المتورطين في أراكان. نعم. وكذلك بناء جسور التعاون مع المؤسسات الإعلامية من خلال الندوة التي تقام في النادي الأوروبي الصحفي. نعم. في بلجيكا. وأيضا هناك معرض مصاحب لهذين المؤتمرين. نعم. معرض يقام على هامش المؤتمر. نعم. معرض نعرض فيه مثل ما نعرض في ديهاد أيضا للتعريف بالقضية الروهنجية. نعم. شيخ عمر شفيع، أشكر لك هذه الإضافات، وحقيقة هذه الجهود يعني أنا أدعو العالم من خلال منبر وصال للالتفات لهذه القضية من هذه الجوانب، ألا وهي جوانب المعارض والمؤتمرات الدولية التي تقام للتعريف بالقضية ولجلب وكسب تعاطف وأيضا دعم كافة المنظمات الإنسانية والإغاثية والحقوقية. أعود إليك في آخر ربما أربع دقائق يعني 4 دقائق. أنا شعرت توقعت ما في شيء حقيقة. لكن عموما هناك لغة سياسية. نعم. لغة الدقة للسياسيين. لا ينبغي أن تخاطب خطابا إعلاميا في الأمم المتحدة. طيب، إذا أردت أن تخاطب خطابا إعلاميا في الأمم المتحدة لابد أن تدمج ما بين لغة الدقة لوحدها حتى تؤثر في القرار السياسي. إيش تقصد بلغة الدقة؟ الدقة من الذي فعل. نعم. ومتى. نعم. وكيف وكم عدد الذين قتلوا. وإلى أي مدى، وما هي الأحداث التي حدثت بالضبط، والآلات التي استخدمت وما هي الآلات التي استخدمت والأدوات، وما الذي سيترتب على مثل هذا الفعل. يعني الإعلاميين ما ينفعوا يشاركوا في مؤتمرات حقوقية. المؤتمرات الحقوقية تختلف عن التصريحات الإعلامية. نعم. إذا أردت أن تجذب الجمهور تستخدم اللغة الدنيا التي تخاطب المشاعر والأحاسيس وتستجديها. طيب. والمعلومات أيضا. لا، أحيانا المعلومات ما تكون بكل الأهمية، تكون عنصر مساعد. بينما
العاطفة تكون عنصر مساعد في القضية السياسية، نعم. وليست أساسية، لأن السياسيين لا يتحدثون بالعواطف وإنما بالمصالح أو بالمؤثرات والعواقب والتأثيرات. نعم. إذا وجدوا عواقب وتأثيرات أثر فيهم. أما إذا لم يوجد عواقب وتأثيرات وتأتي تتحدث باللغة العاطفية الحسية، يعني هذه لا تؤثر. جزاك الله خير، حققت النتيجة. انتبهوا لهذه الأمور. يعني طيب اللغة السياسية، تحدثت أنت لغة حقوقية وإعلامية وسياسية. السياسية واللغة الاجتماعية أيضا مختلفة. لا أخفيك والله هي تفاصيل دقيقة. تفاصيل دقيقة وبالأمثلة، تحتاج إلى أمثلة وتوضيحات. لكن ينبغي للإعلام أن يلم بالجميع. ليه؟ لأنه أثناء عملية الفرز في فريق الفرز والإنتاج أنت تقطع الأفلام وتختار الصور وفقا للفئة المستهدفة. نعم. طيب إذا أنت ما تعرف التقسيمات هذه ولا تعرف الفئة المستهدفة، فأنت تنشر معلومات إما أنها تكون صادمة للعقل، يعني مذابح وكذا فعاطفيا يفرقونها الناس، أو أنها مما أو تواجه أناس العتبة الإدراكية لديهم في مجال الحس والشعور نزلت منخفضة. يعني إحنا كل يوم نرى القتل والتذبيح في كل مكان في جميع دول في أقطار كثيرة في العالم الإسلامي. فيجلس على آنية الطعام يأكل وهو يشاهد المذابح. فأنت لم تأتي بجديد. كيف تأتي بجديد؟ تأتي بجديد عندما تقوم بالتحفيز العقلي عبر وسيلة اتصال صحيحة. نعم. صلى الله وسلم. الله يجزاك خير دكتور. حقيقة يعني أنا أشعر الحلقتين التي قدمت فيها هذا الكم الكبير من المعلومات ومن القواعد ومن المصطلحات الإعلامية التي شرحتها أضافت كثير للقضية. أنا أشكر لك هذا الجهد، وأسأل الله يكون في ميزان حسناتك. ومستعد للإجابة الإخوة، يعني إذا كان في أي استفسارات على تويتر أنا مستعد بإذن الله عز وجل. حسابك ولو أنا باسمي فيصل خالد، دكتور فيصل الغريب. مشاهدينا الكرام، في نهاية هذه الحلقة من برنامجكم أركان المأساة، أشكر ضيفي الكريم وأشكر لكم متابعتكم. إلى أن نلتقيكم في حلقة قادمة بإذن الله تعالى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيا أركان صبرا إن تداعى عليك اليوم بوذي شيوعي، وما للحزن إلا الصبر يجلو، حنين الوجد إذ زادت ولوعي. أنا الأحزان والأحلام ماتت، أمان الدمع أن يرضى منوعي، تسامرني الأماني كل حين